اليوم خواتي كتمشى في الطريق العقاري، طلع لي capot في الوجه ديالي كتقوت هاد الريح اليوم الشارقي، يعني ايام الشارقي في تطوان ما كيجلسش يا اخي، الشارقي عرفتيني كيرون الدنيا. المهم انصحكم بواحد النصيحة، بان اللي عنده الحديد قديم فيات اونو ولا 205 ولا جولف جوج، ضروري يعملها الفهمه اللي عدلت انا في الطوموبيل، يعمل واحد الكابلي تسد البيكالا يعدلو ك secours باش ولا يطلع ال capot ما يطلعش في وجهك. دابا كنت ماشي في الطريق طلع لي ال capot في وجهي، هرس لي pare-brise. المهم رزاني pare-brise كما كتشوفوا، دابا نبدلو pare-brise. انتما كتشوفوها دابا الكابلي هذا هو دابا الاساس. دابا اللي عنده شي كورس جوج ولا فيات اونو ولا هذيك، المهم هاد الكابلي هذا ما يخطاش، يعدلو secours باش ولا طلع ال capot بقى شي حاجة. اللوبه هاد اللوبات هادو هما اللي فيهم ال défaut، هادو كيبقاو يفلتو، هادو عندهم mouillé كيتزعزع ال capot ولا شي حاجة، فهمتيني، كيبقى يسلت، كيطلع ال capot في وجهك. دابا ال frein هذا ما كيكونش خدام. دابا المهم حنا كراسينا هدايا، شفنا هذيك عملنا هاد ال secours. المهم هذه هي، ما نفلس اي واحد عنده فيات اونو ولا الكورف جوج ولا شي نصيحة يعمل لها هذه باش ما يوقعش في شي كارثة بحال اللي وقعت انا. اليوم الصباح مع كنا ماشيين كان الله وحفظه، الطراسه تهرست، ها هي فيها الضربة من الجهة اللي هني هنايا. المهم بقى فيها ما يجمع، دابا ان شاء الله نبدلوها. ها هي فين الباريس حتى لا شقه فيها هنا. النصيحة الوحيد اللي عنده شي حديده قديمة يعمل لها الكابلي هذا secours، الله يحفظكم ماشي صارتون. دابا انا كنت ماشي بلاتي عليا، كنت ماشي بالجود ولا بشي، راني ماشي طريق كبيرة، ماشي 80 ولا طلع لك capot وحصرتي يجي واحد موراك يكون موراك ولا تجيب شي واحد قدامك، المهم خاطر. دابا انا كنت ماشي غير هنا في الطريق صغيرة، ماشي غير ب 40 ولا 50. المهم قدر الله ما شاء فعل، المهم هادشي اللي كان. المهم نصيحة انا بيدي عملتها دابا حتى وقعت فيا عاد عملتها. المهم كنصح الناس عاود اخرين ولا كان شي حاجة عندهم بحال هيدا يعدوا هاد الكابلي تفاديا يوقع لهم شي بحالي، وطريق السلامة ان شاء الله. المهم دابا غنشوفو فتحنا المراية، نسقو المراية وغنشوفو نزولو هاد الكومة هادي اللي دايرة بها باش نزولوها باش نركبوها اخرى. هادشي اللي كاين. نوريكم كيفاش كتركب pare-brise فيات اونو، كتركب ساهله، يعني التركيب ديالها ساهل. نقرب هنا تشوف هاد الطريقة كيفاش هي كتكال الكومة، هايدا كتبقى ماشي معاها، هايدا كاملة دخل الكومة تحت هذيك، سيب شوية عليها باش ما نقطعش الكومة. هذا هو التزويل ديالها. المهم اليوم دابا كتطرطق بوحدها، كتزيد صافي هاي تزال واش مبارك. على عينك عليك الجاج. المهم دابا عرفتي غنجبدو على الحبل، على هذا البريصه غنجبدو على الحبل وما تكون انت من برا، تكون برا وانا نجبد على الحبل. شوف تكيها فينا فينا انتينا، تكيها فينا تما، تكي تكي يا صاحبي، شحال عندك كتخاف؟ هاي لا صاحبي بقى هي تاكي. كي كنتي من هنا؟ كي من هنا؟ الحبل هذا ماضي يا صاحبي، الحبل ماضي يا صاحبي. شبر ديك الحبل من رافينا، هذيك الحبل هذاك هذا شبرو هيدا ما تزعزعش هاي. ما تنجي تما ما تكيش، تنجي تما انا. ها انتم كاينش الحبل كي هذاك هذا. تكي تكي تكي. انت صاحبي يدخلها. ما هي راك.